بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي أذهلني عن إقامة شكرك، صابع قولك وأعجزني عن إحصاء ثنائك، فإذا فضلك وشغلني عن ذكر محامدك، هرادف عوائدك وأعياني عن نشر عوارفك، هوالي أيادي وهذا مقام من اعترف بسبوغ النعمان وقابلها بالتخفيف وشهد على نفسه بالإهمال والتضييع، وأنت الرؤوف الرحيم البر الكريم الذي لا يخيب غاصدي ولا يطرد عن فنائه آمدي، بساحتك تحط رحال الراجين وبعرصتك تقف آمال المسترشدين، فلا تقابل آمالنا بالتخييب والعياء، ولا تلبسنا سربال القنوط والإبلاغ. إلهي تصاغرا عند تعاظم آلائك شكري، وتزاءل في جنب إكرامك إياي ثنائي ونشري، جللتني نعمك من أنوار الإيمان هللا، وضربت علي لطائف برك من العز هللا، وغلدتني من الكم غلائد لا تحب، وطوبت لي أصوابا لا
ضعف لساني عن إحصائهم، ونعماؤك كثيرة قصرت فهمي عن إدراكهم، فضلا عن استقصائهم. فكيف لي بتحصيل الشكر وشكري إياك يفتقر إلى الشكر؟ فكلما قلتم لك الحمد وجب علي لذلك أن أقول لك الحمد. إلهي فكما غذيتنا بلطفك وربيتنا بصنعك، فتمم علينا سوابغ النعم وادفع عنا مكاره النقم، وآتنا من حدود الدارين أرفعها وأجلها عاجلا وآجلا، ولك الحمد على حسن بلائك وصبوغ نعمائك، حمدا يوافق رضاك ويمتري العظيم من برك ونضاك. يا عظيم يا كريم برحمتك يا أرحم